التي غفلت عن الله، لا تكن مع الملايين المملينة التي عاشت لحظتها ولم تذكر ماذا بعد الموت، لا تكن مع الملايين المملينة التي عبدت المال من دون الله، لا تكن مع هذه الملايين المملينة التي شردت عن الله، لا تكن مع الملايين المملينة التي عبدت شهوتها من دون الله، لا تكن مع الملايين المملينة التي عاشت لتأكل، لا تكن مع الملايين المملينة التي جعلت شهوتها إلهها. أخطر شيء يواجهه الإنسان أن يكتشف الحقيقة بعد فوات الأوان. ما دام القلب ينبض، ما دام في بقية بالحياة، لنبادر إلى التوبة، والتوبة رحمة الله. أنت حي ترزق، وما دمت حياً ترزق بإمكانك أن تتوب، بإمكانك أن تصلح الخطأ، بإمكانك أن تعتذر، أن تؤدي ما عليك. ما من سعادة تغمر قلب الإنسان حينما يدركها كالسعادة التي تغمر قلبه حينما يتوب. والله كأن جبالاً أزيحت عن صدره، والتائب من الذنب كمن لا ذنب له، ولو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم جئتني تائباً غفرتها لك ولا أبالي. إذا رجع العبد العاصي إلى الله نادى مناد في السماوات والأرض أن هنئوا فلاناً فقد اصطلح مع الله.